أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. أخي بالله، اعلم شريعة أحمد واعمل بها وارغب لربك واحذرت أعداك. انت عايز ايه؟ وعليك بالقرآن واعلم أنه من معطر الأدواء فيه شفاكة. وعليك بالقرآن واعلم أنه من معطر الأدواء فيه شفاكة. دير ما فرط الرحمن من شيء به وجلال من معناه قدر مجاز. على ضد ما انت مركز هتاخد من القرآن تبص ده. اسمع القرآن الكريم لا يلتقي والهم في صدر امرئ يتلوه. الهم والقرآن ما يركبوش مع بعض ابدا. لا يلتقي والهم في صدر امرئ يتلوه بل يلقى السرور رواك ولطالما هتف المسري أمه. يا مذهب الأحداث، يا أيها القرآن، يا كلام الله، ما أحلاك وتجم لذته على تكراره وإلى مطالبك العلا مرضاك. ولفرط لذته يحاول حفظه مع بغضه من أطعم الإشراك. انت عاوز ايه؟ فقرأ وذكر. صار حفظ القرآن. لكن هو نص النبي دخل وهو ما فيش رأس طلع القرآن جواه الجيش يكون على أيام يطلع من الورقة دي قبل ما يموت. يسرا الله ينفع. انت عاوز ايه؟ فقرأ وذكر في الحضر واستمد معونتك في تلك. فقرأ وذكر واستمد معونتك في كرمه منه عساك وترنمن به ترسله وقل أسجد علي به جميل رضاك. كل ما تقرأ القرآن تثبت من الله أن يسجد عليك جميل رضاه. انت قلت وترنم به واحضر تغنيه فتجعل أحرفا حركاته فتكون ما أحسنها. اوعى خلي بالك في الإدغام وفي الإخبار وفي الإفلاك وفي الإظهار. اوعى تخدم بالحروف كاتب وبعد كده ايه؟ يبقى فيها أحكام. خلي بالك من الأحكام. وبعد يقول ربنا سبحانه وتعالى وسمى بكم ومعكم. احنا كنا تكلمنا على صفات المؤمنين وقلنا ان هي 4 وتكلمنا على صفات الكافرين وقلنا ان هي 2 وتكلمنا على صفات المنافقين وهي 13 آية في المنافقين. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر هم ايه؟ بمؤمنين. خد بقى عندك بقى شوفوا كله يخادعون الله في حتى عصير ربنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا مين؟ أنفسهم وما يشعرون. يقول الإمام السيوطي باب الخشر يخادعون الله والذين آمنوا بإيه؟ بإظهار خلاف ما أصدروه من الكفر. يبقى هو كافر بس راح تطلع بضاعة قدامك كده. أنا حبيبك إحنا تمام. يدس لك واحدة السم في الجسد، يدس لك واحدة السم في العسل أو في الدجل. أنت قدامك عشان
لو قالوا احنا كفرنا بما انزل على محمد تعالى بقى ناخد حساب انت احنا نتحاسب بقى. لا يا عم احنا مؤمنين يا عم وهنكون فيهم مجال المؤمنين لذلك هذا الكلام الامام السيوطي. طيب ده يخلي يعني سؤال يخادعون الله والذين امنوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون. هل ده يخيل على ربنا؟ لا والله مش ممكن. النتيجه ايه؟ وما يخدعون الا انفسهم. يخادعون الله والذين امنوا النتيجه ايه؟ وما يخدعون الا انفسهم لان وبال خداعهم راجع اليهم فيفتضحون في الدنيا بايه؟ وما يتصف في الدنيا بايه؟ بإطلاع الله نبيه صلوات الله وسلامه عليه على نفاقه وعلى ما أفضلوه هذا في الدنيا. طيب في الآخرة مفيش عقاب؟ لا ويعاقبون في الآخرة ولكن إيه؟ هم حاليا هم سوف يعاقبون ولكن إيه؟ ما يشعرون. هم ما يعلمون أن يعني ألا يعلمون أن خداعهم هذا باقي لهم ولا أنفسهم ده عدة. يقول الإمام الفخر ما تلخصه من قبائح المنافقين. هو ده مش واحدة كده. يبقى احنا قلنا الإمام السيوطي ده خلاصة الكلام. اللي قلنا الإمام السيوطي ده خلاصة الآية. طيب نفسر الآية. الإمام الفخر بيقول ايه؟ إنهم يخادعون الله والذين آمنوا. طيب لازم نعرف في الأول ما المخادعة؟ يخادعون ما المخادعة؟ وما المراد بمخادعة الله؟ ولماذا كانوا يخادعون الله؟ وما المراد بقوله وما يخدعون إلا أنفسهم؟ إذا المخادعة في بيان قوله تعالى يخادعون الله والذين آمنوا أصل هذه اللفظة الوحيدة الخداع أصل إيه؟ الإخفاء. وهو إيه؟ إظهار ما يوهم السلامة والسداد. إظهار أنا ناصح أمين أنا فاهم مشاهد الطريق وأنا ببادئ خلي بالك. يبقى إيه؟ ما يوهم السلامة والسلام وإنسان إيه؟ ما يقتصد الإضرار بالغيب. يبقى إيه؟ ونخبي إيه؟ الإضرار بالغيب ومشكلة غيب لا والتخرج منه يا شيخ. يعني حواليك حبايب أنا هطيرهم لك. ليه كده؟ يبقى شوف انا حبيبك بس بطير لك حواليك حبيب. طب والطيب ده ايه ده؟ نفاق يدوس لك وحيد الشبر في الداخل. وهذا بمنزلة النفاق في الكفر والرياء. يبقى المنافق اخذ مين؟ اخذ كافر ولكن انت تاب الله عليه. يعني بيعمل كده يبقى اخذ كافر. إن الله جامع المنافقين والكافرين اخوات في جهنم جميعا. طيب ما المراد بمخالفة؟ احنا قلنا دي مخادعة انه يجوز لك وحيد السفر بالجسد. طيب ما المراد بمخادعة الله؟ كيف خادع الله تعالى والله يعلم الضمائر والسرائر؟ انت ازاي بتقول انا هخدع الله وازاي ربنا عارف الضمائر والسرائر؟ اذا فلا يجوز ان يخدع وان يخادع. ايه؟ واحد يقول لك كده انت مش فاهم كده. هم ما كانوش بيقولوا العرب ما كانوا بيرجع مين يا عم؟ ده كان بيرجع حضرة الناس عشان هم مش مؤمنين بيه. انما هم مؤمنين بربنا. هم مؤمنين بمين بربنا. انما مش مؤمنين بحضرة الناس وبإياه. واللي يجيبوا مين؟ ما يحسوا ملوش وما دعوا. فرد الله سبحانه وتعالى قائلته تعظيما لشأن حبيبه ومصطفاه. ده هو بعض الناس لوحده حبيبه ومصطفاه. شوفوا ما بيقولوا ايه؟ ان الذي حبيب وخلوط المدير مغلط ولا ايه؟ هو ده انت يعني ده انت فرعت انت اغلى شيء عندي. زي ما اقوى دي انت يعني ايه؟ طيب بلاش اقوى ولكن شوف حبيب الله سبحانه وتعالى حافظ النبي غالي عليه نور. شوفوا كل مدى إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله. يبقى شوف
انه خير الوجود المرسل. جميل. والمرسل جميل للمرسلين. ده مش مرسل كده احنا بس الجوده منتشره في العالم، لا والمين 24,000 نبي ورسول لو هم موجودين وحضرة النبي جه هم مطالبين انهم يتبعوه. شوف حضراتكم شوف انه خير الوجود المرسل للمرسلين ومن اليه يرسل لولا اعترافهم به لم يرسل. ايه مش يعترف بحضرة النبي؟ ما بس رسول لولا اعترافهم به لم يرسل ولواءه من فوقهم منشور. ليه يا سيدي يا رسول الله حس الجمال قديمه وحديثه ورأيت ربك بل سمعت حديثه. اسمع ماذا يحاكي لي حبيبي حديثه؟ كلام حضر كتابي القرآن الكريم السنة النبوية وكأنما هو لؤلؤ منثور. 124 ظلم سيدنا موسى سنة الوجود وبدأ انظر الجبل لا يقول لي 124 يعبدون الله على الغيب جدا الصفا يعبد الله على المكان شاهد ضد تصائب على الدين ضد تصائب على المشهد حد أكثر من شهور حد أكثر وجدت ورورة من ايه؟ من يد الكبرى هو أكثر وجدت النبي وكل مخلصهم كل مخلصهم فأعطيني العوالي كمعادة 118 عادة يعني السماء والأرض يعني الدنيا اللي كانت فيها لآخرها عادة ولم يتمطش تعالى يخادعون الله والذين آمنوا. يبقى طيب هم ليه كانوا بيخدعوا ربنا سبحانه وتعالى يعني هم يقولوا لا تبكى ما يدعوش. طب هم كانوا بيعملوا ليه كده؟ اسمع حضرتك واحد إظهار الإيمان وإصرار خلافه يبقى هو ايه؟ مظهر الإيمان وهو ايه؟ وجواه هو كافر. ليه؟ عشان يخدع حضرة النبي ويخدع المؤمنين. ينفع الكلام ده؟ يقدروا يعملوا كده؟ ممكن ابدا. ثاني ممكن طيب يبقى هم بيخدعوا يعني هم عاوزين يخدعوا الله سبحانه وتعالى ويخدع حضرة النبي. مراد ايه من هذا الخلاف؟ هو عاوز ايه من هذا الخلاف؟ خلي حضرتك إفشاء الأسرار العسكرية لسيد رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. هو يقصد من الخداع الأول إنه يفتكر إنه يقدر يخدع حضرة النبي ويخدع المؤمنين. اثنين هو يظن إنه يقدر يمشي الأسرار حضرة المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. مش كده وبس ويقدر يمشي أسرار المؤمنين ماشي ويقدر يوجع بينهم يوجع بين المؤمنين وقادرون الله والذين امنوا عشان يوجع بيناتهم يوجع بيناتهم من حضرة النبي وبيناتهم وبين بعضهم خلاص. وبعد كده ايه؟ فينقلون هذه الاسرار الى الكفار والمنافقين. طيب ممكن تجيب الموضوع ده بقى حضراتكم وبهذا يدفعون عن انفسهم احكام الكفار. احكام ايه؟ الكفار يعني ايه بالله؟ قال امرت لأن حتى إن هم عندهم خبر قلت النبي صلى الله عليه وسلم وأمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. يبقى الكلام ده الله اللي أنتوا تحكي كده لا يا عم إحنا مؤمنين و10 على 10 يبقى لأنه ممكن الجزية يدفع الجزية. يبقى طيب وهل هذا الخداع توقف على هذا لا كانوا بصرا الحرب يبقى هم بيبدأوا عشان يمشوا الأسرار ويعملوا سوا لا ويبدأ كمان نمشوا ياخد سهم من سهم الجهاد حتى لما يبدأوا يحاربوا لنا سهم كمان معاهم ناخد من أموال الخلائق. ايه ده مكر وجهاد وحيلة ايه اللي انت بتعمله ده؟ طب وده يحيل على حضرة النبي وإحسان والله مش ممكن أبدا. فرد ربنا عليهم فقال وما يخدعون إلا أنفسهم
يبقى ازاي ما ذكره اكثر المفسرين وهو ان وبال ذلك راجع اليهم في الدنيا، لان الله تعالى كان يدفع ضرر خداعهم عن المؤمنين ويصرفهم اليهم، وهذا كلهم بعدهم خلي بالك والله كنت بدني لسه كنت في البيت وفي البيت وفي الشغل في جماعه شطار، انا لا في جماعه شطار فاهمين وناصحين وعاملين ان هم ناصحين وشطار وعاملين على مين؟ على المؤمنين غلابه مساكين. مرة كانت كده بالسكي يضرب بشبه الميه دخيلة كده كل تحت نحطه تحت بيت هذا يبدأ أصطايفة أصعبين نشيرة أو المشاء كله الطيبين نحطه تحت باطل مش عارف وما يخدعون إلا أنفسهم فاكر إن هو إيه يبدأ يضحك على حضرة الناس ويضحك على المؤمنين فيرد ربنا سبحانه وتعالى ويدافع عن الرجل الصالح وهو قوله تعالى إن المنافقين يخادعون الله وهو ايه خادعوا وانت تضحك علينا ده ربنا هو اللي هيضحك عليك في الاخر اسمع هم ده بس ربنا اصحابه ده اختار يا رب الحضره دي ده كده اختار يا راشد ده عجمع مهدي يا راجل مكانين يا راجل شوف يا راجل يقول انما نحن ايه مستهزئون يستهزئ كبير يستهزئ برجل الصالح يستهزئ شاطر في الكذب فيقول ربنا عليهم ايه الله يستهزئ بك يا ريت اخش الجامعه انا اخش انا مع الجماعه الطلابيه الحراميه يا راجل كنت مش عارف انت تصلي جنب الحمام يا سلام الله يستهزئ بك يبقى هذا ثاني قالوا ايه يقولوا انا اقول الغبناء من السماء يا راجل وين من الكتاب لانه هو مستفيد من الكفر مستفيد من الرياء مستفيد من الربا مستفيد من زواج الحياة الحمراء هم يقول ايه انا اقول الغبناء من السماء يجيش الرد من العلي الاعلى الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون ثاني ومكروا مكرا ومكرنا مكرا يبقى شوف ايه هم مكروا وربنا مكر بالجنب بس مكر بقى ايه والله ده يتم عذاب قليل والله خير لكم ربنا بيدعم انهم يكيدون كيدا ويقدروا يعملوا ايه واكيدوا كيدا بس هم يضحكوا على الرجل الصالح الرجل الصالح ده حبيبي اللي ليه الله ما ينضربش ما ينضربش ابدا اللي بيشتغل عند وزير ولا عمده العمده يحمي راسه واللي يشتغل عند ربنا يحمي راسه اوعى تخاف ربنا يحميك بامر الله سبحانه وتعالى يبقى خد النتيجه دي عشان تعرف ان الرجل الصالح ايه الرجل الصالح ما ينتهكش عليه ابدا يبقى انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان ايه ان يقتلوا او يصلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض كل ده مين اللي يؤذي الرجل الصالح ان الذين يرسلون الله ورسوله لعنهم الله في البلاء في الدنيا والاخره واعد لهم عذابا ايه ما كانش امين وما كان ايه مهين ايه من الاهانه انت ما تقتلوش انا مش كده انما انا هي كنت الرجاله اكبر جلد واكبر عذاب من تفهيم الكبير دوت هو عامل كبير معين يجوا يصلحوا عايز ولا يهينوا يا طويل هتعمل ايه انا بدات اتعلم هذا اللي يهينوا الجامع ربنا يهينوا بقى كذا حاجه مش حضرتك يقول الامام القرطبي يقول علماؤنا وما يشعرون ثاني يخادعون الله والذين امنوا وما يخدعون الا انفسهم ايه وما يشعرون اي يقتلون ان وبال خداعهم راجع عليهم مش اصبح مضافه والله يا اخوان راجع عليهم مش اصبح مضافه
ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا قد جهنم ظلماء سوداء 1000 سنة عليها سواد. هو نادي كتير لانه كان كافر منافق كافر. شوف حضراتكم يبقى الدنيا واقفة. شوف تقول التعجيبة المتولد الحسني وهذا يدل على غفلته وحسن تفكيرهم فإنهم يحسبون أنهم بنفاق يخدعون الله سبحانه وتعالى. وهل يروا غفلا وهل يستطيع بشر أن يخدع رب العالمين؟ مغفل مستقيمة. مغفل يعني غافل عن الأمر يعني يغفل هذا الأمر. والله سبحانه وتعالى يقول وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. أحكي حضراتكم وتوصيكم ونفسي ده مقام إلى المراقبة. والمراقبة شايفة ولا مش شايفة؟ شايف؟ فقدام عليه إلهي عم يتعود إذا تراك عليها رقيبة. العين اللي ما تشوفكش يا رب يكشفها. إلهي عم يتعود إذا تراك عليها رقيبة وقدر الشخص تعد الدنيا جعلتها من حبك نصيبة. إزاي تأتيه وأنت عارف إنه شايفة؟ والله مشكلة من كل جهات. ما ينفعش وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. فلا يوجد مخلوق يستطيع أن يخدع خالقه. واقرأ قول الحق سبحانه وتعالى ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيما. فاحنا نقدر نعرفهم لك ونوريهم لك. يبقى كل اللي يجي بالمنافقين يقولوا احنا نشهد انك رسول الله وفضحهم ربنا ان اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. فتبقى حركة في قلوبهم مرض شك ونفاق. شك في قلوبهم مرض شك ونفاق وهو يمرض قلوبهم أن يدعبها فزادهم الله مرضا بما أنزل من القرآن. ولهم عذاب أليم أي عذاب مؤلم بما كانوا يكذبون. قال الإمام الفخر في قلوبهم مرض يحمل المرض على الخير يحط فينا كيف الهم والجهل. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحسد وأعوذ بك من العبد والجسد وأعوذ بك من البخل والجسد وأعوذ بك يبقى شوف حضرتك تتابع عندنا عشان الهم والهم ما يجيش. إنما دول يحمل المرض على الغرب. والمعنى أن المنافقين مرض قلوبهم لما رأوا ثبات سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم واستعلاء شأنهم يوما فيوم. يبقى مرض عينه والمرض ده عشان كل يوم يعلم انت النبي صلى الله عليه وسلم وكان يؤثر هذا في ثواب رئاسته. يحكي لك حكايه يقول لك ايه بقى ان حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ماشي فعبد الله بن غير بن سلول ده يبقى عبد الله بن غير بن سلول بيقول له قال له يا محمد نحن حمار فقد انزلتني ريحه. فقال له الأبطال بعض الأبطال بيقولوا حضرة النبي ما
يعني ما تزعلش يا حضرة الناس اعبروا. فقد كنا عزمنا ان نزوجه الرئاسة قبل ان تقدم ايه؟ ان تقدم علينا. فزادهم الله ايه؟ فزادهم الله مرضا، اي زادهم الله غما على غمهم بما يزيد في اعلاء امر النبي صلى الله عليه وسلم وتعظيم لشانه. كل ما يكون في تعظيم لشان حضرة النبي هم يحتمل لهم. متعدد. يبقى فزادهم الله مرضا. شوف انت رب البناء. اني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يجدهم. دعائي للدعاء كنت مدعو لك سبحان الله العظيم ما يجدهمش الا فراغ. ماشي حضراتكم. يبقى هو بيتكلم على ايه؟ على ايه؟ في قلوبهم مرض. فكان المرض هنا انما هو الفتور في النية. الفتور يبقى ايه؟ عنده اصبح عنده الفتور في الدنيا. ليه ما يعمل ايه بقى حضراتكم؟ وقال في قلوبهم الروح يخرجون بيوتهم بأيديهم وأيديهم. شوف عمل فيها ايه؟ فتور في نيتهم. النتيجة ايه؟ ولهم عذاب ايه؟ أليم. قال صاحب الكشاف ألم وهو أليم. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. كلام صريح أن كذبهم علة للعذاب الأليم. لأنه كانوا كالجميل وإياكم ونفس إياك والكذب نقطة على نقطة على نقطة أصبح كلا بكرة. كل ده كذب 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 نفاق نفاق